بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. واش راكم البنات؟ واش حوالكم؟ صحة رمضانكم ان شاء الله راكم بخير وفي نعمة. البنات حبيت نشارك معكم الطاولة تاعي تاع ثالث يوم ورابع يوم من رمضان، يعني درتها في فيديو واحد جوست باش تدوا فكرة فقط وباش ما نقطعش عليكم في اليوتيوب. مانيش نصور طريقة التحضير، لا غالب ياخذ التصوير ياخذ وقت كبير، لا غالب نحب نعطيكم هكذا جوست اون ايدي هكذا باش وحده تحير لها واش راح دير الفطور. بالك تشوفني انا درت ما على باليش رولي تاع الدجاج، ولا تشوفني ندير دولمه، ولا تاخذ فكره وديرها وخلاص. هذا ما كان على بالي فيكم كامل شاطرات وتعرفوا طيبوا. المهم المنيو تاعي تاع ثالث يوم رمضان كان شوربه فيرميسيل. انا في رمضان نحب النوع، مش غير شوربه فريك، نحب دي فون ندير شوربه فيرميسيل، دي فون ندير حريره، دي فون ندير بويون، يعني هكذا لا سوب كل مره كيفاه ندير، نحب النوع. درت شوربه فيرميسيل كيما راكم تشوفوا. شليطه كانت عندي سخنتها. سلطه نحبها نموت عليها، كون نصيب يعني ناكلها يعني يوميا، مليحه مام صحيه هكذا. راكم على بالكم هريسه مايونيز، هذوك لي صوص كامل ثاني نحبوهم. المهم كل وحده دير يعني الشيء اللي تقدر عليه، هو الشيء اللي يجيها سهل وما تعيش روحك. انا راني نشوف اليوتيوب راهم يديروا في واحد الاطباق يحكموا وقت ويجغبلوا وما على باليش ومنا انا جو بريفير في رمضان ندير الحاجه اللي نعرفها والحاجه اللي سهله والحاجه اللي ما تعبنيش واللي ما تديليش وقت كبير. جو بريفير هذاك الوقت اللي نضيعه في الكوزينه نروح نقرا ما على باليش شويه مصحف، ولا نروح نقضي صلاتي، ولا نروح نستراح نرقد شويه، ولا يعني ديروا الحاجه السهله واللي ياكلوها افراد العائله تاعكم. هذاك التجغبيل بزاف ما كان له. انا نحب ندير الحاجه اللي نحبوها وصاي. وهنا كنت درت ثاني اون صوص بلانش بالحمص، ودرت كراتان نورمال تاع بطاطا وفيون داشي ولا صوص بيشاميل وفورماج هكذا، ودرت لها لا صوص بلانش هذه بالحمص باش تجي هكذا ما تجيش ناشفه، تجي جواز يعني اختارعي، عرفي تختارعي وديري قلت لك الحاجه اللي يحبوها ناس دارك، يعني ما تنوضيش تتفني وتجغبلي وتضيعي وقتك. هذه هي. المهم تكون البنه تكون البنه تكون الطابله تاعك معدوله، الله الله ست فيها مليح، عديها مليح، تجبدي لي سيرفيس تاعك كل مره ديري سيرفيس، جبدي المغارف الملاح، جبدي الكيسان الملاح، ما تبخليش روحك، مش حتى يجيك الضيف باش تنوضي تعدلي ولا باش تجبدي المعانات تاعك. نو كل مره جبدي معانك. هذه هي. قل شي اهل دارك يعني ناس دارك اللي معاك، ومن بعد ضيف سهلين، حتى ضيف دوكا عادوا يطولوا باش يجوكش مره واحده يجي ضيف درك يعني يا من عاش. هذه هي. قلت لكم هذا يعني كان الطبق الرئيسي تاعي بنين ولا غير جاي هبل. البنات هذو اليامات مانيش نعجن البريمي جور عجنت صح كسره، ودوك راني نجيبو في الفيسان نحبو ناكلوه بالشوربه يجي مليح. مام الدقيق اللي عندي البنات جاي جور كحل هكذا، ما صلحش ما طلعوا واحد الصنعه هكذا يجي غير كسره. هذه هي. والكسره شويه ثقيله في رمضان مش كيما المطلوع. المهم رانا بالفيسال حتى يفرج ربي. مام زوجي قال لي ما تعجني ما والو، نحب الفيسال بالشربه، قلت له ايا هنيتني. وهنايا الطاوله تاعي تاع رابع يوم من رمضان. هنا كانت قعدت لي شوربه فيرميسيل، هذه قعدت لي هاي قعدت تسمع عاود غير سخنتها. انا شوربه دائما ندير على يومين وما نطيش وما نبذرش. هذه هي. واش درت ثاني؟ درت ثاني سلطه. قلت لكم انا سلطه نحبها في الطابله سورتو في رمضان، ما نعرف ليه نحب نشوفها، لاش ما ناكلهاش نشوفها، بصح انا ناكلها نحبها سلطه، نحبها نموت عليها. لما بديتش بها نخلص بها ليسونسيال نديرها، يعني لاش ندير شويه طماطم وشويه بصله هكذا. والمهم نحب السلطه كيما كانت سلطه خضراء خيار، المهم نحبها وخلاص. وهنا كنت درت ثاني رولي تاع الدجاج كيما راكم تشوفوا، درتو بالفورماج ثاني داويتو مليح ودرتو بالفورماج جاي يهبل. وقليت له هكذا شويه بطاطا، كنت راح ندير له لا صوص تاع الزيتون ولا صوص شامبينيون ولا صوص هكذا بالحمص، وليت قلت هيا خلينا مشطه هكذا يسر فيها بركه الحمد لله ولك الحمد. جات هايله الرولي هذا. واش درت ثاني؟ كنت درت ثاني لي همبرغر، لي ميني همبرغر ثاني كنت درتهم. يعني لازم تنوعي، سوايع بيتزا سوايع بوريك سوايع ميني همبرغر سوايع ما كانش، كل نهار مكتوب وكل نهار وبركته. هذا ما كان، المهم الصحه والهنا وخلاص، ناكلهم بالصحه والهنا وخلاص الحمد لله وبسم الله وما شاء الله. هذه هي المشروبات. والمهم قلت لك اعد لي الطاوله تاعك ست فيها، اعد ليها، اجبدي طباسك، اجبدي كيسانك، اجبدي بركيك ما تخبري. العمر راه يفوت والموت راه تخطف، وهذه هي قل شي روحك وخلاص مدام.
واش راح نقول لكم البنات؟ المهم صحه فطوركم، والمره الثانيه ونقول لكم ثاني صحه رمضانكم. نحاول اني مره على مره نطل عليكم هكذا بفيديو بفكره هكذا باش ما تحير لكمش واش ديروا وعلى بالي فيكم بلي شاطرات وفحلات وراكم قايمين يعني كيما لازم الحال. المهم نحييكم كامل البنات، نتهلاو في رواحكم في والديكم. ما تنساوش اغتنموا هذه الفرصه وهذه الايام المباركه في الدعاء للمرضى، ان شاء الله ربي يشفيهم، وللموتى ربي يرحمهم، وربي يرحم امي العزيزه الغاليه. هذا ما كان. هيا مع السلامه البنات.